بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. زملاء المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتناول إن شاء الله في هذا الفيديو كيفية إنشاء ليست ديرولونت ديناميك. هنا نعرف ليست ديرولونت نون ديناميك. لإنشاء هذا الليست هذه العادية راح ندخلو الدوني، نديرو فاليداسيون دي دوني. قبل ذلك راح ندير لا سيليكسيون في الخلية اللي نحب نديرو فيها لا ليست ديرولونت هنايا، وندير فاليداسيون دي دوني، ونروح تعطينا هاد فاليداسيون دي دوني اوبسيون نديرو ليست. واش راح نديرو هنايا؟ نديرو لا سورس تاعنا اللي هي هذه لا سورس تاعنا من A1 حتى A4. نديرو اوكي. ومن بعد إذا كان شفنا مثلا الأسماء اللي يظهروا في هذا ليست ديرولونت، نشوف هنا علي، داود، إبراهيم، سليم، يعني كل هذه الأسماء تظهر لنا. أما إذا كان زدنا اسم مثلا نديرو حميد، عندما نروحو نشوفو لا ليست ديرولونت تاعنا، هذا حميد مكاش هنا، غير موجود هنايا. إذا كان مثلا حينا واحد منا بهذا الأسماء هذو، نروحو نشوفو لا ليست ديرولونت تاعنا، نلقاوها بلي كاين هناك فارق، يعني هذا الاسم اللي هنايا ولا فارق هنايا. لا ليست ديرولونت ديناميك، سي كوا لا ليست ديرولونت ديناميك؟ هي لا ليست اللي تتغير بمجرد ما نغيرو الأسماء هنايا. إذا درنا 3 معناتها كاين 3 هنايا، إذا درنا 4 كاين 4، إذا درنا 5 نقصو ولا نزيدو دائما تبقى مطاطية، يعني تتمدد، تكبر ولا تصغر على حساب لا كولون هذا. كيف راح نديرو هذا لا ليست ديرولونت ديناميك؟ نتبع خطوة بخطوة. نديرو بلا فونكسيون، نديروها ا دو فونكسيون، نديرو لا فونكسيون ديكالي et la fonction indirecte. نفوتو نديروها بلا فونكسيون ديكالي، نديرو إيكال، نفوتو عفوا نديروها بلا فونكسيون انديريكت، لا فونكسيون انديريكت. واش راح نديرو هنايا؟ راح نديرو لا بلاج اللي نديرو فيها ولا لا كولون اللي رايح منو نجيبو لا ليست ديرولونت ديناميك تاعنا. أولا هنايا من A1 حتى الA اللي ما على بالناش به هنايا، نديرو A هنايا، A1 jusqu'à A indéterminé. indéterminé معناتها نقصو فيه ولا نزيدو. كيفاه نديروه indéterminé؟ رايح نغلقو لي كروشي تاعنا هنايا، ورايحين نوضعو une autre fonction اللي تسمح لنا باش تعيننا كل الخلايا الموجودة في لا كولون، هذا لا كولون هذا وين تكون معمرة، يعني الخلية الأخيرة في لا كولون هذه نديرو الرقم السطر تاعها. إذا واش نديرو هنايا؟ نديرو end باش تعطينا الرقم لو نومبر دو فالور راح يتلاقى مع الخلية A اللي تعطينا آخر خلية فيها بيانات، ونديرو لا فونكسيون تاعنا نومبر فالور، نومبر فال. هذا النومبر فال هذه رايح كما قلنا تحدد لنا كل الخلايا، يعني تبدأ تحسب الخلايا اللي فيهم بيانات.
وتنتهي تنتهي في آخر خلية فيها بيانات. معناتها نديرو كل كولون هذا وهي تحسب لنا لا فونكسيون هذه تحسب لنا كم خلية موجودة في هذا لا كولون هذه اللي فيها بيانات، ثم نغلق القوس تاعنا. اوكي، دونك هذه هي لا فونكسيون تاعنا. رايحين وين نديروها؟ انسيري لا فونكسيون هذه، نروحو كليكو فوق لا سيلول اللي تعطينا لا ليست ديناميك تاعنا، نروحو فاليداسيون دي دوني، نروحو ليست، نديرو كولي لا فونكسيون اللي درنا هذا وين. اوكي اوكي، هنا نروحو نشوفو لا ليست دي رولون تاعنا، عندنا علي وداود وابراهيم. اذا كان زدنا، وهنايا واش عندنا؟ عندنا علي وداود وابراهيم، ولكن عندنا فراغ هنايا. اذا كان زدنا مثلا نديرو حميد، هنايا نلقاوها زاد حميد اللي كان عندنا ان بلون في الاول، تعمر داك البلون هذا، بصح هنايا نشوفو حميد دخل اوتوماتيكمون. نزيدو نديرو مثلا نديرو يوسف، هنا يوسف ما نلقاوهش، ما بيد وصلت حتى لهنا فقط. يوسف هنا ما نلقاوهش، ما كانش هنا حميد واخر، بصح هنا يوسف نلقاوه. اذا كان درنا مثلا نزيدو كريم، كيف هنا ما راحش نلقاو كريم، بصح هنا كذلك راح نلقاو كريم. اذا هذا لا ليست دي رولونت هذه تمشي على حساب هذا. اذا كان نقصو مثلا هنا نلقاو دي بلون، هنا نلقاو علي وداود دي بلون هنايا، بصح هنا هذه نلقاو غير زوج برك، علي وداود. قادرين نديرو هذه لا فونكسيون هذه بطريقة واحدة أخرى، بلا فونكسيون ديكالي. كومون فار هذه لا فونكسيون هذه؟ رايحين نروحو ل affichage plutôt سي فورمule، هنايا gestionnaire des noms، نديرو une nouvelle règle، un nouveau nom. واش راح نديرو هنايا؟ نديرو égal décalé، fonction décalé، نعم décalé واش راح نديرو؟ نديرو الخلية الأولى هذه أولى، ورايح ما نزيحو لا لا في لا لين لا في لا كولون، رايح نديرو زيرو، بقالنا في نفس زيرو، ورايحين نديرو l'autre fonction qui nous permet de calculer combien de cellules كاين في لا لين هذا اللي موجودة فيها بيانات. نديرو nombre valeur. واش رايحين نديرو؟ رايحين نديرو لا كولون هذا، هو نغلقو لا فونكسيون تاعنا. اوكي، ونعطو لها ان نون، نديرو باغ اكزومبل ليست دي. اوكي، هذه هي هذاك لهنا، كوبيي. اوكي، دونك فوالا لا فونكسيون تاعنا. fermé.
رايحين نديرو هاد لا فونكسيون نديروها هنايا، رايحين نروحو دوني فاليداسيون دي دوني ليست نديروه هنايا كولي اوكي. هذا لا فونكسيون تاعنا علي يداوي. اذا كان زدنا مثلا نديرو مثلا فاتح، هنايا راح نلقى علي يداود يفتح، وهنا كيف كيف علي يداود يفتح. قادرين نديروها كذلك في دوزيون فورمولير وين تكون عندنا اليوزر فورم تاعنا فيها الكومبو بوكس. كيف راح نديرو؟ ندخلو ديفلوبر، ندير انسيرسيون يوزر فورم ونديرو ان كومبو بوكس، نديرو كومبو بوكس، هاي الكومبو بوكس تاعنا نديرو لها بعض الخصائص، نديرو الكريتور تاعها نعطيه نورمال 14 ايطاليك اوكي. نديروها الكريتور تكون في الوسط، لو فون تاعها يكون الفون يكون مثلا اخضر، و الكولور تاع تكون اصفر. ندخلو الخصائص تاع الكومبو بوكس، هذه نو ندخلو الخصائص تاع الكومبو بوكس ماشي الكود. هاياك هنا سورس، هنايا سورس تاع الكومبو بوكس نديرو ليست دي اللي درنا هناك ليست. نشوفو التسمية تاعها، ربما رانا خاطئين في التسمية. فورمول نو ليست دي، هاهي لا فونكسيون تاعنا دي. دونك هنا ليست ريسورس ليست. نعم اوكي. هنايا نشوفو الليست تاعنا علي داود اي فتح. دونك اذا كان حبينا نزيدو مثلا نديرو نسيم، رايحين هنا كذلك نلقاو نسيم، هنايا نلقاو كذلك نسيم في الكومبو بوكس تاعنا اوكي نلقاو نسيم. أتمنى أنكم قد استفدتم من هذا الفيديو، إلى أن نلقاكم في فيديوهات أخرى إن شاء الله. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.